اهلا وسهلا فيكم بقلعة الشموخ، قلعة صيدا. كنا اليوم يا جماعة الخير على صيدا حتى نفوت على القلعة، نشوف شو الترتيب اليوم. صراحة أنا أول مرة، sorry إذا الهواء عم يوضح الصوت، أنا أول مرة رح أفوت فيه على قلعة صيدا. طبعا أنا صار لي تقريبا بحدود ال 12 13 سنة هون بلبنان، ولا مرة دخلت على قلعة صيدا. فخليكم معنا لنشوف شو الوضع. sorry على الهواء بس ما في حل. I love you. طبعا مثل ما شايفين احنا من هون دخلنا بالباب، وهي القلعة هون حتكون ورانا. حنفوت انا وياكم سوا نستكشف شو في جوا. يلا جماعة الخير، الهواء ما طبيعي ما شاء الله، الطقس مختلف كثير كثير من البارحة لليوم، وخاصة عن الهواء. انا بحاول اخفي الهواء عن المايك لحتى ما يطلع خشة بالفيديو. يلا خلينا نفوت. وهيدا مدخل القلعة الحجري اللي تحته بيكون في مي. يا عيني يا عيني والله نكيف. يا عين يا عين يا اخي، شو كاتبين هون؟ شعار الدرع الازرق لحماية الممتلكات الثقافية في حال النزاع المسلح، اتفاقية لاهاي 1954. يا welcome يا welcome بقلعتي يا جماعة. wow wow، رمل، يعني كل شيء كنت حاسب حسابه لانه شو يكون رمل. طبعا يا جماعة الخير انا كل شيء كنت حاسب حسابه الا الرمل صراحة. فخلينا نفوت نستكشف ويلا. هون يا جماعة انا بالزمانات كنت اعمل باربيكيو، فلهيك مبينة. لحظة اجيكم. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا لطيف. جماعة الخير هون بالزمانات كنت اعمل باربيكيو، فكرمال هيك بتشوفوا هيك حجر مشحر وقصص هيك. جماعة على فكرة نسيت اخبركم انا عندي فوبيا من الاماكن المغلقة، وانا عم بفوت هلا بزواريب. يا رب يا رب ما يطلع لنا شيء. يه يه. اما شو هذا؟ على فكرة في شيء مرق جوا هون يا جماعة. ما بعرف شو عم بيعملوا هون، بس مكان مغلق يعني نوعا ما. طبعا قناة كتير كبيرة لدرجة انه خلصت، يعني برمت برمت برمة صغيرة خلصت. بس هون لازم فرجيكم اياها view cinematic. okay ترقبوا هيك السينمائي. جماعة حاسة قلعة مهدمة هاي، مش قلعة مهجورة. هون ما بعرف شو في، بس حاسس في شي خطير. هون كنت احبس رفقاتي لما كانوا يعذبوني. شو هذا اللي هون؟ حجر. okay عمول، اعوذ بالله. لازم ناخذ صورة هون يا جماعة، بس مشكلة ما في حدا يصورني يا الله. هلا نشوف شو الوضع والترتيب. يلا خلينا نطلع لفوق على الطابق الفوقاني على تراس القلعة يا جماعة، قلعتي. يلا صار يا جماعة الخير انه في ميلة من القصر مسكرة، ما بعرف ليش، هو مش قصر هي قلعة، ميلة من القلعة مسكر، فسمحوا لنا نطلع من القسم الثاني. أنا طبعا متعود أطلع هيك طلعات، ليش؟ لأنه أنا دايما بطلع على قلعتي وبطلع لفوق. أمان أمان يا جماعة، شوفوا لي هال view، مش قادر أطلع. اف، شايفين طلعتي الخاصة. خلص هيك يا جماعة وصلنا على مكان ما بعرف شو هو من القلعة، اللي هو السطح يمكن. بس هون ليش مسكرة؟ ولا كل واحد بده يفوت لجوا مثلا، ما بقبل. اها اها okay. المهم يا جماعة الخير، هيدا مدخل القلعة تبعي، فرجيكم اياه من فوق. وهون ال view اللي كنت اقعد هون شغل ارجيلتي واقعد مثلا. هون فيها مثل ممرق هوا لتحت على الغرف، وهون نفس الشي. والله ما مسترجي اطلع اقسم بالله يا بيي. هون كنت لما تمطر تنزل المي من هون خزنها، تروح على المي دغري. يا وهون وصلنا يا جماعة إلى أعلى قمة في قلعتي، وها أنا أمام البحر الأبيض المتوسط. أمانة ما خرج اشتغل National Geographic. شايفين القلعة وراي، البحر وراي والقلعة هون. هون الشباب اللي عندي عم يشتغلوا بالصيد و بمزح بمزح بايخة. okay يا جماعة، بس خلينا نتفق على شغلة، انه انا صح طلعت بس نسيت من وين طلعت، ف نشوف كيف نلاقي طريقة ننزل. انا حشا الله مش عارف من وين بدي انزل. ولي على قامتي اخرتي ابقى بالقلعة محصور هيك بالزاوية لحالي ومسترجي يتحرك وما عرفان طريق الرجعة. ولي ولي على قامتي ولي. لحظة، إذا نطيت من هون شو بيصير؟ بتكسر. ما بدها اثنين يحكوا فيها مثلا. ما بعرف شو بدي احكي. المهم فاتح الكاميرا، شوفوا لي ال view، ها؟ خذوا لي صورة. شكرا. بعتوا لي على حسابي على انستغرام، محطوط بال bio، okay، بالوصف تحت. هنا تكسرنا. يلا اخر كم درجة، واحد اثنين. يا محمد يلا وصلنا. انا دفعت مصاري على الفاضي اقسم بالله. ما بعرف. الله كله رايح. انا مصاري لا اخر شيء القلعة طلعت فاضية ما فيها شيء. انا بركي فيها نسوان، قصدي فيها عالم. لا ما فيها حدا. الهوا سفاح لدرجة ما عم بقدر اصور. وهيك يا جماعة الخير تكون خلصت رحلتنا بقلعة الصيدا، قلعتي المتواضعة، وإن شاء الله بشوفكم بقلاع جديدة ومناطق جديدة وأشياء أحلى. I love you so much. لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. أحبكم كثيرا. تشاو. okay يا جماعة الخير، وهلا أنا في محل مثل ما بيقولوا قطع أثرية هون بصيدا، بقلعة صيدا أو مقابل قلعة صيدا حتى، هي نحن هون. فعم شوف اشياء كثير غريبة صراحة كنت شوفها بالزمان، مثل سلل القش، الفخار، الطبلات، هالقصص. فتعال نستكشف. عندنا قصص كثير حلوة على فكرة. ليكو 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 ليكو، من زيت الزيتون بيعملوا صابون. wow. وزي المتة. wow wow، الأساور، القصص، ما شاء الله ما شاء الله. هيك يا جماعة زيت الزيتون والغار، ما شاء الله. هذا قصص تحت كلها يعني عمار القديم. هذا لحاله بدل على التاريخ. شوف الطبول اللي فوق. وهي أنا هيك عندهم أراكيل، عندهم قصص كريمات، ما شاء الله. ليك ليك، ما فيني أقولها بس هيدي لوز المر، هي سبع زيوت، 7 oils، حبة البركة، جوز الهند، كركم، زبدة الشيا، ما بعرف هاي حجر الشبة، والله بابونج. wow، هون العسل والحليب الماعز، الليمون، عندهم جميع أنواع الصابون. هون اللي حابب مثلا ياخذ مثل souvenir لحدا بيجي لهون. عندهم زيوت، عندهم قصص كتير خيالية. هون طبعا فخامة يا جماعة. هذا الخنجر هلا بدي اخذه، إن شاء الله هيك وفقنا وظبط لي سعره بدي اخذه. هذا الازرق هيك هيك. wow wow wow، حبيت. wow يا جماعة، فتنا الصبح على الأحياء القديمة كانوا مسكرين، هلا حرجع فوت مرة تانية عشان أصور لكم. بدي أجرب فوت من هيك من مكان كتير غريب، فحفوت. wow okay، فحفوت من هون، من هاي الحي، هذا الحي كتير صغير مش مبين. هلا هون مسكرين، خلينا نشوف شو الوضع جوا. يلا. مرحبا عمي، يعطيك العافية. هون شكله سوق شعبي خاصة بالأحذية على ما أظن هون، لأنه كيف ما برمتوا مكتوب محلات أحذية وهون عم يخيطوا القصص. هون على الخضرة.